عالسلامة ومرحبا بكم. اليوم جبت لكم غريبة صوابع محشية بالشامية. نبداو كيلو حمص مرحي معرج قبل تعرجوه وتزول الطاحونة ترحيوه ونغربلوه بغربال الدامة باش يتنحك النخالة متاع الحمص وتجي الغريبة رطبة. وبعد نحطو 300 جرام فرينة، 100 جرام انشاء، وبعد نحطو 150 مليلتر زيت و150 مليلتر سمن، نحطوهم نخلطوهم مع بعضهم ونصبوهم على الحمص هذايا ونخلطو مليح حتى لين تتعبد. إذا تعبدت راهي هذيك باهية. وتو نحطو شامية 200 جرام، شوية كل الملون، نخلطوها ساعة ونحطو شوية ماء زهر ونخلطو. نماها بالطريقة هذية ونحطو في الصحن. بعد ما كملنا نقعدو تو نعجنو في الغريبة الحمص هذية، نعجنوها مليح، نعجنو لين اللي عنده ماكينة يرحيها بالماكينة واللي ما عندوش يرحيها بيديه، يرحيها مليح مليح لين تولي بس هك. وبعد تو ناخذو العبود ونقعدو نعبدو. ناخذ السكينة ونشقها، نشقها في الوسط ونحط وك الشامية اللي عملناها اللي حضرناها. ونرجعو نسكرو، نرجعو نسكروها مليح. ونحلها تو على الرخامة بشوية حتى لين تتحل بكلها. نعملوها جويدة، ما نعملوهاش غليظة. نبداو نقصو، ناخذ الساشي متاع الفيحة كيكا ونقمرو بهذاك تجي قد قد. نزينوها بالسكينة كيما تراو. نحطوها في الطبق. نسخنوا الفور على 180 درجة. وهذه الغرايبة حضرت، جربوها بنينة برشا وصحة وبشفاء ليكم وبالسلامة.